سلام بنات، كي راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. نتوما تشوفوا في هاد la vidéo بصحة وعافيه ان شاء الله. وكما راكم تشوفوا يعني عاودت رجعت لكم فيديو جديد اللي هو كراكو عصري يعني بالتنبات. يعني كما شفتوا في العنوان، يعني هاد ال modèle déjà راني خادمته في القناة، يعني تفصيل وخياطه تاعه، يعني كل شيء راني حاطته بالتفصيل. غادي نخلي لكم يعني الفيديو تاعه في اول تعليق مثبت وكذلك في صندوق الوصف. voilà يعني البنات، يعني عاودت رجعت بغيت نوري لكم الموديل يعني بمناسبة المولد النبوي الشريف، يعني نقول لكم عواشركم مبروكه وينعاد عليكم وعلينا بالصحة والهنا ان شاء الله. voilà كما راكم تشوفوا يعني هذا راني خدمته بالتنبات بالعقيق برك، يعني جزء تاع التنبات مانيش حاطته يا بنات. يعني غادي اللي مهتمة تخلي لي في les commentaires، يعني نوريكم كيفاش خدمت هذوك العريشات، هذاك يعني هذوك البريقات وكاع. كما راكم تشوفوا هذا الموديل يعني يخرج top هايل، نجم حتى وحده كبيرة وتخدمه. شوفوا يا بنات la finition تاعه يعني من الداخل، يعني هنا خدمتها بالهاد la soie، يعني من الداخل ما درتش الطافطه لانه الطافطه يعني تتفتق، شفتوا من دخلي يدك وكاع. يعني بما انه راه ملبوس هذا يعني الكراكو راه vraiment la veste تاع هذا الكراكو راهي ملبوسه، شوفوا، ويعني ما تفتقتش من الداخل، يعني ما راهي كيما هي. يعني انا خدمت ب la soie من الداخل، ما خدمتش بالطافطه. راني نوريكم في la finition تاعه، يعني كلشي bien fini، يعني vraiment خدمت يعني تنبات حر، يعني خدمت لها بال cassé، يعني cassé حر. voilà كيما راكم تشوفوا يا بنات، راني نوريكم في كل شيء. يعني غادي نخلي لكم رجعوا la vidéo، يعني اكيد ان شاء الله تستفادوا، واي وحده تنجم تخدم لبنتها يعني تفرحها بمناسبة هذا المولد ان شاء الله. bon هنا les manches تاني درت لهم les fronces، شوفوا كيفاش يخرجوا، يعني vraiment في لبسته يخرج انيق هايل، يعني بزاف شباب بزاف cute يا بنات. voilà هذا يلبس قلت لكم من 7 من 6 7 حتى ل8 سنوات. voilà وهنا درت تاني هاد الطرطاقات اللي تبغي دير la fermeture دير، وهنا درت هاد les boutons درتهم بالعقيدات. voilà كما راكم تشوفوا العقاد يعني في الحر في ال doré. voilà ودرت لكم هذيك الطرف، ودرت كذلك يعني هذوك الطرطاقات كما قلت لكم. شوفوا هنا مرة راني دايرة فيها la découpe. voilà راني دايرة la découpe، راني خادمه ب la découpe. voilà ويعني التنبات درتها على شكل galon. voilà ولي تبغي دير galon دير، تنجم دير galon، تبع غير الخطوات ودير un galon، ما ديرش يعني تنبات لانه التنبات تاني يشد في الخدمه، يعني باش تخرج لك خدمة شابه ومزيره. voilà هنايا كما راكم تشوفوا راني خادمه تاني السروال تاعه. شوفوا يعني قلت لكم هذا راه ملبوس، خاصها شوية تحداد. راني دايرة سروال مدور، خدمتها بالسروال مدور يعني بالمدقوق، يعني هاد ال tissu المدقوق يقولوا له. voilà كما راكم تشوفوا بلاستيك، يعني يخرج bien fini. يعني غادي تشوفوه في الفيديو اللي غادي نحطه لكم اللي حطيته في القناه، يعني غادي تشوفوه ملبوس، يعني في الفيديو اللي درته في القناة يعني حطيته يعني ملبوس وهايل. voilà بغيت نعاود نحطه لانه يستاهل vraiment يعني المشاهدة ويستاهل والله، صدقوني يا بنات. voilà كما راكم تشوفوا فيه هنا بعد ما يعني غلقته وكاع، شوفوا اليدي la brillance تاعه يعني ما راهيش تبان بزاف لانه الاضاءة. voilà البنات، ما هو يعني ملي تكون الاضاءة يعني قوية وكاع وتقربي له يعني يبرق، parce que كي يكون cassé حر يعني تشوفي هذيك la brillance تاعه. حتى في الظهر راني نوريكم يعني درته. voilà خدمتها انا، درت هاد الرشمه، يعني شوفوا التطبيقات تاع الرشمه وكلش غادي نخليهم لكم يعني في القناه، يعني ديراتو بالتفصيل كيفاش ترشموا على القطيفه، كيفاش كلشي ديروه. والقطيفه اللي خدمت بها يا بنات يقولوا لها قطيفة تاع الالمان. voilà يا بنات، القطيفه انا اللي خدمت بها قطيفة تاع الالمان spécial كيريكو، تقولي لها اعطيني يعني قطيفة spécial كيريكو يعني يخرج لكم يعني. و la couleur تاعها في ال vert bouteille. شوفوا هنايا عن قرب كيفاش يبان، شفتوا la brillance تاعه وكاع، يعني بهذا ال voilà هذا هو. شوف راني نوريكم عن قرب، يعني الخدمة bien finie، يعني تكون خدمة مزيره، يعني خدمتها يعني بالطنيبر. voilà يعني شوفوا كلشي راه موضح في الفيديو، ان شاء الله برك ترجعوا له وتشوفوا كاع كيفاش خدمته. هذا هو نهار الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوناش like و partage، ونقول لكم صحة مولودكم وعواشركم مبروكه، كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم وعلينا بالصحة والهناء ان شاء الله. سلام.